بعد نهاية الحرب العالمية الثانية عام 1945 بدأت الحياة تعود إلى طبيعتها، ومن مظاهر ذلك منافسات الألعاب الأولمبية في لندن عام 1948. في هذا الفيديو سنستعرض مسابقة كرة القدم بدءا من ألعاب لندن 48 حتى مونتريال في كندا 76. في عام 1948 في ألعاب لندن استمرت منافسات كرة القدم بنظامها السابق خروج المغلوب. شارك هذه المرة 18 منتخبا، والملاحظ هذه المرة العدد الكبير لمنتخبات آسيا، حيث شاركت 4 منتخبات، وهي كوريا الجنوبية والهند وأفغانستان لأول مرة، وتايوان للمرة الثانية. وشارك منتخب مصر الممثل الوحيد لأفريقيا للمرة الخامسة على التوالي. تم وضع منتخبات أفغانستان ولوكسمبورغ وهولندا وجمهورية إيرلندا في المرحلة التمهيدية عن طريق القرعة، والفائزان ينضمان إلى المنتخبات 14 المتبقية في دور 16، وأسفرت نتائجها عن تأهل لوكسمبورغ وهولندا. في دور 16 وضعت القرعة حامل اللقب إيطاليا في مواجهة أمريكا، في تكرار لمواجهات عدة بين الفريقين، آخرها في كأس العالم 34 وألعاب برلين 36. وسجلت المواجهة فوزا إيطاليا كبير ب9 أهداف دون مقابل. وسجلت كوريا الجنوبية من أول مشاركة فوزا كبيرا على المكسيك بنتيجة 5-3. والهند أحرجت فرنسا حتى الدقيقة 89 حينما سجل رينيه بيرسلون هدف الفوز في مباراة انتهت 2-1. وخسرت مصر أمام الدنمارك 3-1 في مباراة امتدت للأوقات الإضافية وكانت مثيرة في آخر 10 دقائق من وقتها الأصلي. وبقية مواجهات هذا الدور كانت على النحو التالي: المسابقة التي أقيمت على 11 ملعب في 3 مدن تم بثها لأول مرة على الهواء مباشرة، خصوصا النصف النهائي والنهائي على قناة BBC. في ربع النهائي خرج حامل اللقب المنتخب الإيطالي على يد منتخب الدنمارك، وبريطانيا تجاوزت فرنسا بصعوبة، ويوغوسلافيا فازت على تركيا، والسويد سجلت انتصارا كبير بنتيجة 12-0 على حساب كوريا الجنوبية. في نصف النهائي على ملعب ويمبلي واصل هجوم السويد التسجيل، وهذه المرة 4 في مرمى الجارة الدنمارك. وفي اليوم التالي أخرجت يوغوسلافيا المستضيف البريطاني، ولم يستطع المنتخب البريطاني تحقيق الميدالية البرونزية بعد الخسارة من الدنمارك. وفي النهائي فازت السويد على يوغوسلافيا 3-1. وكان مجموع ما سجله المنتخب السويدي هو 22 هدف في 4 مباريات في منافسات لندن، كان مصدرها الثلاثي الخطير أو ما يعرف بجرينولي. في 1952 وفي ألعاب هلسنكي العاصمة الفنلندية سجلت مسابقة كرة القدم عددا قياسي في الفرق المشاركة، حيث وصل عدد المنتخبات المشاركة إلى 25 منتخب. شارك البرازيل لأول مرة في تاريخه في مسابقة كرة القدم في الألعاب الأولمبية، متخطيا هولندا في الدور الأول 5-1، ثم بعد ذلك لوكسمبورغ في دور 16 2-1. وكانت لوكسمبورغ قد أخرجت بريطانيا في مفاجأة غير منتظرة بنتيجة 5-3 بعد الأوقات الإضافية. خصم البرازيل في ربع النهائي المنتخب الألماني، وضعته القرعة مباشرة في دور 16. واجه فيها منتخب مصر الذي سبق وأخرج منتخب تشيلي في الدور الأول بنتيجة 5-4، لكن في هذه المباراة فازت ألمانيا بنتيجة 3-1. وفي ربع النهائي ورغم تقدم البرازيليين حتى الدقيقة 75 بنتيجة 2-0، عدل الألمان النتيجة ثم فازوا بعد ذلك في الأوقات الإضافية 4-2. أما حامل اللقب المنتخب السويدي لم يجد صعوبة في الوصول إلى نصف النهائي، هزم النرويج 4-1، ثم واجه النمسا التي أخرجت المستضيف فنلندا وهزمها 3-1. وصيف النسخة السابقة المنتخب اليوغوسلافي وصل هو الآخر إلى نصف النهائي بعد أن هزم الهند 10-1، ثم تجاوز السوفييت بعد مباراة الإعادة، ثم هزم الدنمارك في ربع النهائي. المنتخب الرابع كان هنغاريا بجيله الذهبي، ورغم تجاوزه بصعوبة المباراة الأولى ضد رومانيا 2-1 هزم إيطاليا 3-0، ثم بعد ذلك اكتسح تركيا 7-1. وفي نصف النهائي على حامل اللقب المنتخب السويدي 6-0. وفي النصف النهائي الثاني فازت يوغوسلافيا على ألمانيا لتصعد النهائي للمرة الثانية على التوالي، وعوضت السويد إخفاقها في الحفاظ على اللقب بالفوز على ألمانيا وتحقيق الميدالية البرونزية. وفي المباراة النهائية استطاع بوشكاش وكوشيش وسيزبور وبقية الجيل الذهبي من الفوز بالميدالية الذهبية بعد أن هزموا يوغوسلافيا 2-0 لتخفق يوغوسلافيا للمرة الثانية على التوالي في النهائي. في استراليا وفي ألعاب ملبورن 56 سجلت منافسات كرة القدم رقما ضعيفا في عدد المشاركين،
بعد انسحاب مصر بسبب العدوان الثلاثي، والصين بسبب تواجد تايوان، وهنغاريا التي حدثت فيها ثورة واجهها قمع شيوعي، وجنوب فيتنام وتركيا أيضا لظروف سياسية. وادعى بطل العالم قبل عامين المنتخب الألماني والذي يشارك بلاعبين هواه بعد خسارته أمام الاتحاد السوفيتي 2-1. وواجه السوفييت صعوبة بالغة في تجاوز اندونيسيا بعد التعادل والذهاب لمباراة الإعادة. وفازت بريطانيا على تايلاند بنتيجة كبيرة، لكنها تعرضت لنكسة في ربع النهائي على يد بلغاريا بنتيجة كبيرة أيضا إقوامها 6-1. لكن توقف البلغار أمام السوفييت في نصف النهائي بعد الأوقات الإضافية. استطاع البلد المنظم استراليا من هزيمة اليابان، لكن خرج في الربع النهائي بعد الخسارة أمام المفاجئ الهند 4-2. وكان على الهند مواجهة وصيف النسختين السابقتين منتخب يوغوسلافيا القادم من انتصار كبير على منتخب أمريكا بنتيجة 9-1، ثم هزم الهند بنتيجة 4-1، واكتفت الهند بعد ذلك بالمركز الرابع بعد الخسارة من بلغاريا 3-0. أما في النهائي وصافة جديدة ليوغوسلافيا بعد الخسارة من السوفييت 1-0. وكانت منافسات كرة القدم في ميلبورن أول منافسة تقام لها تصفيات مؤهلة في تاريخ اللعبة في الأولمبياد، لكن شهدت انسحابات كثيرة. في تصفيات أولمبياد روما 1960 شارك 42 منتخب، 7 مقاعد لأوروبا و3 للأمريكيتين و2 لأفريقيا ومثلها لآسيا، ومقعد وحيد لمجموعة الشرق الأوسط. وكانت مجموعة الشرق الأوسط عبارة عن 3 منتخبات هم العراق ولبنان وتركيا، تصدرتها تركيا بعد فوزها على العراق ذهابا وإيابا. وتأهل من آسيا تايوان والهند. وفي المرحلة الحاسمة في أفريقيا تأهل مصر وتونس والسودان. تأهلت مصر ب7 نقاط ورافقتها تونس ب3 نقاط، وحلت السودان في المركز الثالث ب2 ولم تتأهل. وفي المرحلة النهائية في القارة الأمريكية تأهلت الأرجنتين والبيرو والبرازيل على حساب المكسيك وسورينام. أما المقاعد ال7 الأوروبية كانت من نصيب الدنمارك وهنغاريا وبولندا ويوغوسلافيا وبريطانيا وفرنسا وبلغاريا. أقيمت المنافسات في 7 مدن، وتم العمل بنظام المجموعات لأول مرة. تم تقسيم المنتخبات 16 إلى 4 مجموعات، كل مجموعة 4 منتخبات. يتأهل فقط المتصدر إلى دور نصف النهائي. تصدر المنتخب ليوغوسلافيا المجموعة بعد انتصارين على مصر وتركيا وتعادل مع بلغاريا. منتخب مصر اكتفى بالمركز الثالث بعد التعادل مع تركيا 3-3. بدأت البرازيل مشوارها بفوز صعب على بريطانيا، ثم بعد ذلك تايوان بنتيجة كبيرة 5-0. إيطاليا المستضيفة بدأت بالفوز على تايوان، لكن تعادلها مع بريطانيا في المباراة الثانية فرض الفوز عليها أمام البرازيل. وبهدفين من روسانو وهدف من ريفيرا فازت إيطاليا 3-1 وتأهلت لنصف النهائي. في هذه المجموعة لم تجد الدنمارك أي صعوبة وتصدرت بعد أن فازت بجميع مبارياتها. وفي أول مشاركة لتونس خسرت أولى مواجهاتها أمام بولندا 6-1 وحلت في المركز الأخير بدون أي نقطة. وفي الرابعة أيضا حصد المنتخب الهنغاري النقاط كاملة ومسجلا 15 هدف، 7 منها في مرمى فرنسا. وفي النصف النهائي خرجت إيطاليا على يوغوسلافيا بعد أن تعادلا في الوقت الأصلي والإضافي. تم الحسم عن طريق القرعة. واستطاعت الدنمارك أن توقف الهجوم الهنغاري وتهزمه 2-0. وفي مواجهة الميدالية البرونزية خسرت إيطاليا من هنغاريا 2-1. وفي النهائي استطاعت يوغوسلافيا من الفوز على الدنمارك 3-1، وأخيرا أنهت معاناتها بعد أن خسرت 3 نهائيات وحققت الذهب بعد أن ملت الفضة.
في ألعاب 1964 في طوكيو شارك في التصفيات 57 منتخب، وعادت التصفيات بالتوزيع القاري السابق. الأمريكيتين عادت كل قارة في تصفيات مستقلة عن الأخرى، تم إعطاء أمريكا الجنوبية مقعدين والشمالية مقعد. وتأهلت الأرجنتين والبرازيل من تصفيات شارك فيها 7 منتخبات، والمكسيك من أمريكا الشمالية بعد مشاركة 5 منتخبات. وفي أفريقيا صعدت مصر، لكن شهدت صعود غانا والمغرب لأول مرة في تصفيات شارك فيها 11 منتخب. وفي القارة الآسيوية وبعد إلغاء مجموعة الشرق الأوسط شارك 13 منتخب، وتأهلت الكوريتين وإيران. وأخيرا في أوروبا تنافس 21 منتخب على 5 مقاعد، تأهلت رومانيا وتشيكوسلوفاكيا وهنغاريا وألمانيا الشرقية وإيطاليا. تم استبعاد إيطاليا بعد ذلك بعد إشراكها لاعبين محترفين في التصفيات. كوريا الشمالية انسحبت، وألمانيا الشرقية أصبحت في فريق أولمبي موحد مع الغربية. تم إحداث تغيير في نظام المسابقة، حيث تمت إضافة دور ربع النهائي، وأصبح يتأهل من كل مجموعة فريقين. جرت المباريات على 5 ملاعب في 3 مدن. كانت المهمة سهلة للأوروبيين، تأهل ألماني روماني. وإيران من أول مشاركة اكتفت بنقطة وحيدة وحلت في المركز الأخير. بعد انسحاب كوريا الشمالية ومشاركة أولى دوليا للمغرب، كان من الطبيعي أن تذهب البطاقتين لهنغاريا ويوغوسلافيا. خسرت المغرب المباراة الأولى أمام هنغاريا 6-0 سجلها جميعا فيرنس بيني، والثانية أمام يوغوسلافيا 3-1. حفلت المباراة الأخيرة بكمية أهداف وصلت إلى 11 هدف، وفيها تصدر هنغاريا المجموعة بعد أن فاز على يوغوسلافيا 6-5. مصر كانت آمالها في الصعود صعبة، وهي تقع في مجموعة تضم بطل العالم ووصيفه قبل عامين، حتى وإن كانوا بلاعبين هواه، إلى أن التعادل في المباراة الأولى أمام البرازيل أعطى أملا للفريق. وتبين بعد ذلك أن هدف خليل شاهين التعادل والذي سجله في الدقيقة 88 مهم جدا. المنتخب المصري خسر من تشيكوسلوفاكيا 5-1، لكنه بعد ذلك فاز على كوريا الجنوبية 10-0. وكان انتصار التشيكيين على البرازيل 1-0 أهدى التأهل لمصر بعد أن تفوقت على البرازيل بفارق الأهداف. بعد استبعاد إيطاليا بسبب إشراكها محترفين ورفض بولندا اللعب مكانها، أصبح من الممكن لليابان وغانا أن تخطف إحداهما البطاقة الثانية بعد الأرجنتين. وبدأ بطل أفريقيا المنتخب الغاني بداية ممتازة بالتعادل مع الأرجنتين 1-1، لكن ما حدث في الجولة الثانية جعل الأمور تختلف، حيث فازت اليابان على الأرجنتين 3-2. وهنا أصبحت الأرجنتين من تبحث عن بطاقة التأهل، آملة في أن تهزم اليابان غانا، وغانا يكفيها التعادل لترافق اليابان. لكن لم تكتفي غانا بالنقطة، بل فازت على اليابان وتصدرت لتصبح الأرجنتين في المركز الأخير وتغادر مبكرا. غادر حامل اللقب المنتخب اليوغوسلافي من ربع النهائي بعد خسارته من ألمانيا 1-0. وفي قمة أفريقية فازت مصر على غانا 5-1 لتصل إلى نصف النهائي للمرة الثانية بعد أولمبياد 28 في أمستردام. وفاز المنتخب الهنغاري على رومانيا 2-0. وتشيكوسلوفاكيا أحبطت أي مفاجأة من اليابان وهزمتها 4-0. وفي نصف النهائي لم تستطع مصر من الصمود أمام الزحف الهنغاري وخسرت 6-0. وفي النصف النهائي الآخر فازت تشيكوسلوفاكيا بصعوبة على ألمانيا بهدفين لهدف، سجل الثاني في الدقيقة 89. Et c'est le but! Et c'est le but sur cette attaque tchèque. وفي مباراة المركز الثالث أخفقت مصر مرة أخرى في تحقيق البرونزية بعد خسارتها أمام ألمانيا 3-1.
وفي المباراة النهائية فازت هنغاريا على تشيكوسلوفاكيا 2-1 وتحقق الميدالية الذهبية للمرة الثانية بعد ذهبية 52. وهداف المنافسات هو الهنغاري فرنشبيني والذي سجل 12 هدف، 6 في المغرب وهدف في يوغوسلافيا و4 في مصر وهدف في النهائي. في ألعاب مكسيكو 68 تغير توزيع المقاعد في التصفيات، أوروبا أصبحت 4 فقط، وبعد مشاركة 18 منتخب صعدت منتخبات بلغاريا وفرنسا وأسبانيا ووصيف النسخة السابقة تشيكوسلوفاكيا. وفي أمريكا الجنوبية شاركت 8 منتخبات وتأهلت البرازيل وكولومبيا. وفي أمريكا الشمالية وبمشاركة 12 منتخب تأهل منتخبي غواتيمالا والسلفادور. وفي تصفيات أفريقيا شارك 15 منتخب وتأهل غينيا ونيجيريا والمغرب. وفي آسيا تنافس 11 منتخب على 3 مقاعد وتأهل اليابان وتايلاند وإسرائيل. وأقيمت المباريات على 4 ملاعب في 4 مدن. افتتح المنتخب المكسيكي مبارياته بالفوز على كولومبيا، في الوقت نفسه فرنسا تهزم غينيا. وفي الجولة الثانية هزمت فرنسا المكسيك بنتيجة كبيرة 4-1. وبعد فوز غينيا على كولومبيا أصبحت المكسيك مطالبة بالفوز في المباراة الأخيرة، ونجحت المكسيك وفازت 4-0. ورغم خسارة فرنسا من كولومبيا إلا أن الصدارة ذهبت لفرنسا بفارق الأهداف عن المكسيك. في افتتاحية مباريات المجموعة فازت اليابان على نيجيريا، ثم تعادلين ثمينين أمام البرازيل وإسبانيا. وكانت إسبانيا قد افتتحت مبارياتها بفوز ثمين على البرازيل ثم آخر على نيجيريا لتتصدر مجموعتها. أما البرازيل فقد غادرت بنقطتين فقط ولم تفز حتى على نيجيريا متذيل فرق المجموعة. انسحبت المغرب بعد تواجدها مع إسرائيل في مجموعة واحدة وحلت بدلا منها غانا، والتي ضمت أيضا حامل اللقب هنغاريا ومنتخب السلفادور. في هذه المجموعة ذهبت الصدارة كما هو متوقع لحامل اللقب منتخب هنغاريا، وحلت إسرائيل في المركز الثاني. بدأ وصيف النسخة السابقة المنتخب التشيكوسلوفاكي بخسارة مفاجئة من غواتيمالا، ورغم تعادله مع بلغاريا ثم فوزه الكبير على تايلاند إلا أن هذه الخسارة ساهمت في خروجه. تصدر المجموعة المنتخب البلغاري واستطاعت غواتيمالا خطف البطاقة الثانية. في ربع النهائي واصلت اليابان مفاجآتها وهذه المرة ضحيتها فرنسا، وحامل اللقب المنتخب الهنغاري تجاوز غواتيمالا بصعوبة 1-0. أما بلغاريا تأهلت عن طريق القرعة بعد التعادل في الوقتين الأصلي والإضافي، والمستضيف المكسيك هزم إسبانيا 2-0. وفي نصف النهائي لم يستطع المنتخب الياباني مجاراة المنتخب الهنغاري وخسر منه 5-0. وفي المباراة الثانية فازت بلغاريا على المكسيك ليكون النهائي مرة أخرى أوروبي شرقي. وفي مباراة الميدالية البرونزية فازت اليابان على المكسيك 2-0 لتكن أول منتخب آسيوي يفوز بميدالية أولمبية في كرة القدم.
وفي المباراة النهائية حافظت هنغاريا على لقبها وحققت ثالث ذهبية لها في تاريخها في مباراة انتهت 4-1 وتم طرد 3 لاعبين من بلغاريا ولاعب من هنغاريا. Three Bulgarians and one Hungarian are... One man obviously disagrees. The fourth and final point, and victory for the Hungarians. في ميونخ 1972 شارك عدد كبير من المنتخبات في التصفيات وصل إلى 80 منتخب. تأهل 14 منتخب بالإضافة إلى ألمانيا الغربية المستضيفة وهنغاريا حاملة اللقب. تأهل من أوروبا ألمانيا الشرقية وبولندا والاتحاد السوفيتي والدنمارك، ومن أمريكا الجنوبية البرازيل وكولومبيا، ومن آسيا منتخبات بورما وإيران وماليزيا، وأفريقيا المغرب وغانا، ولأول مرة منتخب السودان، والولايات المتحدة والمكسيك من أمريكا الشمالية. أقيمت المنافسات في 6 ملاعب في 6 مدن. لم يجد المنتخب الألماني أي صعوبة في تصدر مجموعته بالعلامة الكاملة بعد أن فاز بجميع مبارياته مسجلا 13 هدف دون أن يستقبل أي هدف. المنتخب الماليزي بعد الخسارة من ألمانيا استطاع هزيمة أمريكا 3-0، لكن خسر المباراة الأخيرة والتأهل أمام المغرب بنتيجة 6-0، ولأنها مشاركته الأولى تعتبر نتائجه جيدة. لم يستطع السودان من تحقيق أي نقطة في المباريات الثلاث رغم تقديمهم مستويات جيدة، خصوصا في مباراته أمام الاتحاد السوفيتي التي خسرها 2-1. المنتخب السوفيتي تصدر مجموعته بعد أن انتصر في جميع مبارياته، وجاء المكسيك ثانيا. وكعادته تصدر المنتخب الهنغاري مجموعته بعد انتصارين وتعادل. واستطاع الدنمارك خطف المركز الثاني بعد فوزها على البرازيل في الجولة الأولى، ثم أتبعها انتصار كبير على إيران. أما المنتخب البرازيلي لم يستطع تحقيق أي انتصار وخسر آخر مواجهاته أمام إيران. هذه المجموعة لم تختلف عن سابقيها، سيطرة أوروبية شرقية، صدارة بولندية، ووصافة ألمانية شرقية. تم تغيير نظام الدور الثاني في هذه النسخة، حيث تم تقسيم المنتخبات الثمانية إلى مجموعتين، كل مجموعة 4 فرق. يتأهل كل متصدر إلى المباراة النهائية، وأصحاب المركز الثاني يلعبون على الميدالية البرونزية.
واصلت هنغاريا في المرحلة الثانية من انتصاراتها وتغلبت على الألمان الشرق والغرب، وفازت أيضا على المكسيك لتحقق العلامة الكاملة. أما في مواجهة الديربي بين ألمانيا الشرقية وألمانيا الغربية، انتصرت الشرقية لتتأهل إلى مباراة الميدالية البرونزية. بدأت مباريات المجموعة الثانية بالتعادل بين الدنمارك وبولندا، إلا أن بولندا بعد ذلك هزمت السوفييت والمغرب، واستفادت من فوز السوفييت على الدنمارك لتكون طرفا ثاني في المباراة النهائية، وليكن الاتحاد السوفيتي الطرف الثاني في المباراة البرونزية. Robert Gadocha, lubański sołtysik, cudowny strzał i proszę Państwa, bramka! في مباراة الميدالية البرونزية تعادل الاتحاد السوفيتي مع ألمانيا الشرقية، وتم منح الفريقين الميدالية البرونزية. وعلى الملعب الأولمبي في ميونخ أنهى المنتخب البولندي احتكار هنغاريا للمنافسات، وفاز بالميدالية الذهبية لأول مرة في تاريخه. Proszę Państwa, 1-0 tylko po dwóch. Kazimierz Dejna, no pole karne coraz bliżej, trudno mu teraz, tak jest, gol! Trudno mu było przerzucić piłkę na prawą nogę, ramnął więc Masztyk, Lubański w środku, wspaniała sytuacja, pusta bramka, gol Dejna! Gol, gol proszę Państwa! Polska! I kapitan zespołu Włodzimierz. شهدت منافسات مونتريال في كندا 76 انسحابات كثيرة من المنتخبات المتأهلة. تأهل البرازيل والأوروغواي من أمريكا الجنوبية، لكن بعد ذلك انسحبت الأوروغواي وحلت بدلا منها كوبا رغم أنها من قارة مختلفة. وتأهل من أمريكا الشمالية منتخبي المكسيك وغواتيمالا بالإضافة إلى كندا المستضيف. وشهدت أيضا انسحاب جميع منتخبات أفريقيا المتأهلة نيجيريا وغانا وزامبيا بسبب مشاركة نيوزيلندا التي لبت دعوة من جنوب أفريقيا عن طريق فريق الرجبي. وكانت جنوب أفريقيا محظورة رياضيا بسبب قانون الفصل العنصري. وتأهل من أوروبا ألمانيا الشرقية والاتحاد السوفيتي وفرنسا وإسبانيا بالإضافة إلى حامل اللقب بولندا. ومن آسيا إيران وكوريا الشمالية وإسرائيل. في افتتاحية مباريات المجموعة تعادلت البرازيل مع ألمانيا الشرقية، وفي المباراة الثانية كسرت البرازيل عقدة دور المجموعات وفازت على إسبانيا، وتأهلت لربع النهائي لأول مرة منذ مشاركتها الأولى في نسخة 1952. وفي المباراة الأخيرة لحقت ألمانيا الشرقية بالبرازيل بعدما فازت على إسبانيا 1-0. تصدرت المجموعة فرنسا بقيادة بلاتيني بعد انتصارين وتعادل، وحلت إسرائيل ثانيا ب3 تعادلات.
تصدر حامل اللقب بولندا المجموعة بعد الفوز الصعب على إيران، وإيران بفوزه على كوبا تأهل لأول مرة في تاريخه إلى دور الربع النهائي. Widzieli Państwo dobre dośrodkowanie, pogubił się Tomaszewski, gol! Coś niesamowitego! Aj, gol! Andrzej Czarmak, siły bez zmiany, Płaszczykiewicz na prawo. Gol! Lejna! Podanie znakomite, Lejna! Gol! Reformicy irańskiego Klagenfurt. Aj, gol! Strzał z 16 metrów. في المجموعة الرابعة كان المستضيف المنتخب الكندي الحلقة الأضعف، واستغل هذا الأمر منتخب كوريا الشمالية وصعد لربع النهائي ثانيا خلف الاتحاد السوفيتي. في ربع النهائي عاد نظام خروج المغلوب مجددا، وفيه وصلت البرازيل لأول مرة لنصف النهائي، وأنهى الاتحاد السوفيتي مغامرة إيران، وكذلك فعلت بولندا في كوريا الشمالية. ورغم الأداء المذهل لفرنسا في الدور الأول، إلا أن بلاتيني ورفاقه خسروا مواجهة ألمانيا الشرقية بنتيجة كبيرة 4-0. غفور جهانی تروشکی حالا تروشکی میره و جبراه توپ رو به فوز رو واگذار جندریان در برابرش فوز رو این توپ رو میرسه اجازه از دروازه‌اش بیرون میاد توپ خالی دروازه خالی مینایه توپ رو توی دروازه تیم ایران میکاره Główkował Kaspersa. Maszczyk. Gol! Antoni Szymanowski. Rudy Ogaza. Wygrany pojedynek biegowy z Kimem. Dobre dośrodkowanie, kapitalne i czyste uderzenie Grzegorza Laty. في نصف النهائي كان السوفييت ضحية جديدة لألمانيا الشرقية، والبرازيل توقفت أمام حامل اللقب بولندا، ولم تستطع حتى من تحقيق الميدالية البرونزية بعد خسارتها أمام الاتحاد السوفيتي. وفي مواجهة النهائي أحرزت ألمانيا الشرقية الميدالية الذهبية لأول مرة في تاريخها بعد فوزها على بولندا، والتي لم تستطع الحفاظ على لقبها. Doświadczony Antoni Szymanowski, bardzo dzisiaj skuteczny, bardzo Czarmak, gol! Zawahanie defensywy zespołu brazylijskiego. O tym. Kontratak zespołu polskiego, owacją powitany powrót Czarmaka, Czarmak, szansa, przerzucenie piłki, gol! 2-0, coś nieprawdopodobnego, przed chwilą za linią boczną. Która została zatrzymana i wolny. Murze dwóch Polaków. A i stało się, proszę Państwa. Błąd. Szade. Szade zdobywa pierwszą bramkę przy wiernych zawodnika NRD. Wybiera Szadę. Odegranie piłki na lewo. I pozycja strzelecka, gol! Nieprawdopodobna sytuacja, długo śledził wyjście z bramki Kroja. Gol!
idealnie uniesiona w górze ręce Grzegorza Laty. Ach, Żmuda niedokładnie. Groźna akcja. Sam z Mowlikiem. Zawodnik NRD bardzo szybki. Gol! Szalona radość zawodnika NRD z numerem 8. Nie, jednak Hefner, tak. Bardzo zabrudzone te koszulki. Na spodenkach jaśniejszy numer.